عليكم حبايبي، اليوم راح اسوي كرات جوز الهند. هسه خليت نص قالب زبد، هسه نحركها. هسه هنا عندنا نخلي جوز الهند، نظل نقلب بيها. كوبين جوز الهند، نبقى نخلط بيها لما تتماسك حبايب قلبي، وارجع لكم حبايبي. اخليها على نار هادئة حبايب قلبي. وهسه نضيف كوب حليب واحد، نخلطها تتماسك وارجع لكم حبايب قلبي. هسه حبايب قلبي نضيف كوب شكر ونخليها لما تتماسك حبايب قلبي. هسه حبايب قلبي عندنا صارت هي، طبعا هسه حارة بس تتماسك.